داونلود مانجر. اهلا بكم في قناه علمني شكرا. معكم المهندس محمد وسام. طبعا الناس دي ريجستريشن مفتوح كده، البرنامج مش متفعل. تمام، هنقفل البرنامج من هنا. تمام، ونتاكد انه مش مفتوح في التاسك مانجر خالص، مفيش اي حاجه تبع الانترنت داونلود مانجر موجوده. بعد كده نروح لملف التفعيل. في عندي ملفين مهمين، الباقي ده ملوش لازمه، نعمل له ديليت. الملف ده هتكلم عنه كمان شويه، ده ملف التفعيل. حضرتك بعد ما تقفل البرنامج من تحت تشغل ملف التفعيل، تدوس كليكين يس، وهو هيتفعل اوتوماتيكلي بضغط. هيجيب لك النوت باد دي كده، معناه ان هو اتفعل. يجي لك ملف هنا ملوش لازمه، تمسحه كده. البرنامج اتفعل. الدليل حضرتك هتفتح البرنامج، الريجستريشن راحت خالص، مش موجوده. تمام، هو يفضل شغال معاك مدى الحياه، مهما جاب لك مشاكل دوس ضغط دي وهيشتغل معاك تمام جدا. الملف التاني اللي قلت لكم هكلمكم عليه الاي دي ام تريال ريسيت، ده اللي بيرجع لك الفتره التجريبيه 30 يوم اللي بينزل بيها البرنامج. يعني في ناس بيجي لها مشكله جري الخروج من البرنامج وما بيرضاش يفتح اصلا. حضرتك هتضغط على الملف ده تفتحه يس، وهتروح على تريال ريسيت وتدوس ريسيت ده اي دي ام، وبعد كده تتابع خطوات التفعيل من تاني، اللي هو تفتح الملف ده وكده تفعل معنا تمام جدا. خطوه مهمه، الاي دي ام هنا بعد ما تسطبه تفتح الكروم، بيضاف لك الاضافه بتاعته هنا. تروح على 3 شرط هنا وتدوس المزيد من الادوات، تروح على الاضافات او الاكستنشنز، هتلاقي الاي دي ام انتجريشن موديول، تخش عليها تدوس تفاصيل. اهم حاجه تتاكد ان السماح بالدخول الى عناوين الملفات مفتوحه
والسماح بالتشغيل في وضع المتصفح مفتوح. ليه؟ لان انت حضرتك اما مثلا تخش تنزل اي فيديو من اليوتيوب، مثلا عندنا الفيديو ده، طيب بسبب الحظر سوري ناسف على الصوت، لازم نتأكد ان الاي دي ام ظاهرة معانا هنا اهي. طيب بسبب الحظر اسف جدا على الصوت ده. طبعا ظهرت هنا وتقدر تحمل عادي جدا جدا جدا. اخر حاجة عايز اتكلم عنها، لما تفعل الاي دي ام وتظبطه وخلاص جاهز انك تحمل، انصحك ان انت تتابع على طول التحديثات. يعني لو جابلك تحديث، يعني لو انت شغال بالبرنامج وجابلك اي تحديثات ارفضها، وبعد كده خش على الفيديو عندي هتلاقيني مجدد على طول لينك الديسكريبشن باحدث اصدارات التفعيل للبرنامج. اشكركم جدا على حسن المتابعة، ارجو انكم تدعموني بلايك سبسكرايب اذا عجبكم الفيديو ونفعكم. شكرا.